بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا ما شئت سهلا. نبدأ بالله تعالى التوفيق. معاكم مستر حسام ابراهيم، وفي حلقة النهاردة إن شاء الله هنحل أسئلة الأوبن بوك على ليسون 1 كيمياء للصف الثاني الثانوي. نبدأ بسم الله. أسئلة محتاجة تفكير، محتاجة تركيز، هنلم بيها المنهج، هنلم بيها الجزء اللي احنا شرحناه وتبقى واقف على رجلك فيه بإذن الله. نعمل زوم ونبدأ بأول سؤال. نبدأ بأول سؤال. بيقول لك who is a scientist who didn't perceive the matter is formed from atom. مين العالم اللي افتكر ان الماتر دي مش متكونة من اتوم؟ طبعا ده كان العالم ارسطو. ليه؟ لانه قال لك ان الماتر composed for four components اللي هما الفاير والاير والووتر and the dust. Number 2, each of the following is among Dalton theory postulates except. يعني بيقول لك كل ده من فروض دالتون ثيوري ما عدا ايه؟ طبعا احنا تعالى نشوف دالتون قال ايه. element composed of very minute particles named atoms. الاتوم is very minute undivisible solid particles. The masses of atoms of the same element are similar, differ from one to another. Compounds formed by combination of atoms of different elements. يعني الخلاصة ان احنا خدنا اللي هو بتاع الاليمنت والكومباوند بيتكون من different element، وان الاليمنت الواحد الاتوم بتاعته بتبقى متشابهة. تعال نشوف التشويز اللي مديها لي واشوف ايه الغلط او اللي مش مناسب مع دالتونز ثيوري. اول حاجه تعال بيقول لك الاتومز اوف ذا elements contain proton neutrons and electrons. طب انا اسالك سؤال، هل دالتون جاب سيره الالكترون اللي لسه تومسون هيكتشفها؟ لا. النيوترون لا. البروتون لا. هو مجرد ان حط نظريه، حط فروض اللي هي بتقول لك ان الاليمنت ده بيتكون من حاجات صغيره خالص اسمها الاتوم، وان الاليمنت الواحد بيتكون من اتوم متشابهه، وان الكومباوند بيتكون من different element. خلاص، يبقى اذا ايه اللي هي ما قالش في الثيوري بتاعته ان الاتوم بتتكون من الكلام ده كله. Number 3, which of the following examples agree with Dalton's postulates. يعني اي واحدة من دول بتتوافق مع نظرية او فروض دالتون. تعال نشوف. Number 1 بيقول لك ايه؟ The atoms which are found in a sample of chlorine resemble those which are found in a sample of sulfur. بمعنى ايه؟ بيقول لك ان الاتومز اللي موجوده في الكلور بتشبه اللي موجوده في السلفر. بيقول لك ان الاتوم اللي موجوده في الكلورين بتشبه اللي موجوده في السلفر. هل الكلام ده بيتوافق مع دالتون؟ لا. ده دالتون قال لك ان الاليمنت الواحد الاتوم بتاعته هي المتشابهه، انما لو في عندي اتنين مختلفين التو element different element يبقى الاتوم بتاعتها برضو مختلفه، يبقى دي لا تتوافق او لا doesn't. هنا بيقول لك which of the following example agree with Dalton، دي don't agree، ما بتوافقش معاه. Number 2 بيقول لك be the properties of molecules of hydrogen and oxygen differ from their properties in water molecules. بيقول لك ان البروبرتيز بتاعت الهيدروجين والاكسجين بتختلف عن اللي موجوده فين؟ في الووتر. لا، هو ما قالش كده. قال لك ان الهيدروجين خصائصه هتفضل زي ما هي، يبقى ده برضو مش من الدالتونز بوستيوليتس. نمبر 3 بيقول لك hydrogen can combine with oxygen. الهيدروجين ممكن يتحد مع الاكسجين to form water in more than one ratio. يعني ممكن الهيدروجين يتحد مع الاكسجين باكتر من 1 ريشيو، لان هو طلع قانون بيقول لك ان اللو اوف كونستانت بروبورشن ده حاجه اسمها قانون النسب الثابته. فطبعا الجمله دي لا تتوافق مع قانون اللو اوف كونستانت ريشيو او اللو اوف كونستانت بروبورشن اللي هو كان صاحبه دالتون. هنا بيقول لك is than more than one ratio. لا، هو كان عنده دالتون اي حاجه بنسبه ثابته. بيقول لك دي atoms which form magnesium are tiny. يعني ايه tiny؟ يعني متناهيه في الصغر. اقول له طبعا هو قال لك ان فعلا الاليمنت بيتكون من اتوم صغيره جدا جدا.
What are the mass ratio of carbon to hydrogen in methane؟ طيب بيقول لك الريشيو اوف كربون تو هيدروجين. الكربون عندي بكام؟ عندي 1 كربون، عندي كام هيدروجين؟ 4 هيدروجين. ده كلام جميل، لكن هو طالب منك ايه؟ طالب منك الماس ريشيو. طالب منك الماس ريشيو، يعني اعمل ايه؟ عندي هنا، تعالى اعملها لك في ورقه خارجيه وتفهم. ادي السي اتش 4، كام كربونه عندي؟ 1. بكام يا كربونه؟ عندك الكربونه ب 12، يبقى 1 ملتبليكيشن 12 بلس كام هيدروجين؟ 4. بكام الهيدروجين؟ الهيدروجين الواحده ب 1. لما تيجي تجمع دول، هنا 12 وهنا 4، يبقى يديني 16. لكن انا مش ده اللي انا عاوزه. عاوز بقى هو يقول لك النسبه ما بين الكربون والهيدروجين. حاضر، الكربون عندي ب 12 والهيدروجين بكام؟ ب 4. لما تيجي تعمل هنا divided 4 equal 1 divided 4 equal 3، يبقى الريشيو بتاعتي من كام لكام؟ من 3 ل 1. يبقى هنا الإجابة 3 ل 1. C. Number 5 بيقول لك 48 gram of oxygen react completely with 32 gram of sulfur to form 80 gram of sulfur trioxide. What is the mass which remain in the container after the end of the reaction produced from adding 100 gram of oxygen to 16 gram of sulfur in suitable conditions for the reaction؟ واحدة واحدة معايا ونشوف إجابتنا هتبقى إزاي. أنا هترجم السؤال بتاعي، بيقول لي الأكسجين مع السلفر، فأقول له السلفر مع الأكسجين يديني سلفر ترايوكسيد SO3. تمام، اللي أنت عاوزه قال لك والله إن إحنا هنعمل رياكشن between 48 جرام من الأكسجين مع 32 جرام من السلفر علشان يديني 80 جرام من ال SO3. كلام جميل. بعد ما ترجمت السؤال اللي هو مديهولي، تعالى نعمل بالانس للايكويشن. هنا انا عاوز ال 80 جرام ل 1 SO3، هنا 1 سلفر طالع 1 سلفر، 3 اكسجين، هنا 2 اكسجين. يا سلام لو هنا في 3 بس هنا ال 2 دي مش موجوده عشان يبقى 3 اكسجين و3 اكسجين. خلاص اقسم على كام؟ ديفايدد 2. يبقى كده انت بالنسبه لك 32 مع ال 48 اداني 80 جرام. فهو بقيه السؤال بيقول لك ايه؟ What is the mass which remain in the container after the end of reaction produced from adding 100 gram of oxygen؟ يبقى لما ايه اللي يحصل لما احط 100 جرام من الاكسجين مع 16 جرام of sulfur؟ 16 جرام of sulfur. كده الجزء ده فيه مشاكل؟ لا. فاكرين اللو كونستانت اوف بروبورشن اللي خلى قانون النسب الثابته، اللي خلى 32، خلي بالك السلفر ده هو اللي هيخلص الاول، هو العامل المحدد للتفاعل، يعني هو اللي هيقول لي التفاعل خلص ولا لا. اللي خلى السلفر اداني ال SO3 لما كان 32 اداني 40، اداني 80. طب لما يبقى 16 يبقى 40، ما هو النص مش 32 اداني 80، يبقى نص ال 32 16، يبقى 16 تديني كام؟ 14. طب يا ترى السؤال هنا، هل ال 100 جرام بتاعت الاكسجين هتتفاعل كلها مع 16 جرام؟ لا، انت اللي خلى ال 32 نصها 16، يبقى ال 48 الهاف بتاعها 24. تمام، يبقى ال 16 دول هتتفاعل مع ال 24 اللي موجودين في ال 100 جرام من الاكسجين علشان يديني 40 جرام من ال SO3. يبقى برضو زي ما انا خدت النص هنا اخد برضو النص هنا. تعالى بقى شوف ايه اللي بيتبقى، لان هو بيقول لك وات از ذا ماس which remain. ال 100 خدت منهم 24 24، يبقى هيتبقى 76. طب يا ترى ال 76 ده المتبقي؟ مع الرياكشن اللي حصل يديني 116. يبقى فهمت السؤال ازاي؟ كتبت وترجمت اللي هو قالهولي. 32 مع ال 48 اداني 80، 16 مع ال 100 اداني 40. انا قلت ازاي 40؟ لان ال 32 ال 32 اداني 80، نصها يبقى هيديني نص البرودكت. خدت من الاكسجين اللي انا عاوزه، زي ما انا خدت نص ال 32 اخد نص ال 48 اللي هو 24. يبقى ال 24 اتفاعلوا مع ال 16 عشان يديني ال 40. اتبقى ايه من الاكسجين؟ الريمين بتاعه ال 76، اجمعهم مع ال 40 البرودكت، هو ده الماس which remain in container after the end of the reaction.
يبقى اذا الاجابه عندي هتبقى ال 116. سؤال رقم 6. The apparatus which is illustrated in the opposite figure doesn't produce cathode rays. What is the modification which should be considered to obtain the ray? الشكل اللي قدامك بيقول لك انه لا يصدر منه كاثود راي. ايه اللي احنا المفروض نعدله هنا علشان نحصل على الكاثود راي؟ تعال نبص كده. احنا قلنا ان الشروط بتاعتنا ان ما بقاش فيه البريشر يكون لو، الفولتج يكون هاي، تمام. طب بما ان انت عندك هواء هنا مليان، فيبقى لازم اتخلص من الهواء ده علشان احصل على كاثود راي. يبقى بكل بساطه الاجابه discharging the air from the tube، ان انا اتخلص او اعمل تفريغ للهواء من ايه؟ من الانبوبه. فالاجابه دي. بيقول لك heating the anode instead of the cathode، لا. using an alternating current source instead of direct current source، يعني تستبدل تيار متردد، لا طبعا انا بستخدم الباتري بتاعتي source of electricity وهو بيبقى عالي. خلاص يبقى عندي الاجابه واضحه. سؤال رقم 7. In electric discharging experiments through gases, cathode ray deflect away from the metal plate which is negatively charged because they are. بيقول لك في التجارب المتعلقة بالإلكتريك discharging experiment بيقول لك إن الكاثود راي بيحصل لها ديفليكت، تنحرف بعيد away from the metal plate، بتنحرف بعيد عن اللوح المعدني. المشحون is negatively charged بشحنة سالبة اللي هو النيجاتيف because ليه؟ يبقى طالما هي بعدت بعيد عن حاجة نيجاتيف، لان هي برضو نيجاتيف عشان يحصل ما بينهم ايه؟ ريبالشن. يبقى الاجابة دي. طب all of the following are among the properties of cathode ray except. بيقول لك اول حاجة stream of electron، يعني هو سيل من الالكترونز. a move at the speed of light، بتتحرك عندي بسرعة الضوء، لا. طب تعالى charged particles، مشحونة دي نيجاتيف. طب deflect with effect of magnetic field، طبعا بتتأثر. 9 cathode ray have mass only don't have either mass or charge. charged only have mass and charge، طبعا عندها mass وتشارج. التشارج اللي هي النيجاتيف اللي هي effect of magnetic field وبتتأثر لو في بوزيتيف يبقى يحصل attraction، لو في نيجاتيف بيحصل repulsion. mass لان هي particles، بيعتبر particles جزيئات مادية انت نقدر عرفنا ان احنا ننتجها عن طريق تجربة الكاثود راي. يبقى have mass and charge. السؤال رقم 10 بيقول لك Rutherford's model of atom، هل هي يا ترى is recently accepted model of atom؟ لا طبعا ده لسه في تطورات هتحصل. بيقول لك that atom is solid، قال لك افترض assumed that the atom is solid، لا طبعا ما قالش ان atom دي solid. explain the unique atomic spectrum، لا طبعا ده اللي عمله بور، وده لسه هناخده الدرس اللي بعده. assumed that the charge of the electrons equals the charge of the nucleus، دي اجابه صحيحه. قال لك ان التشارج بتاعت النيوكليوس equal the charge of electron. السؤال رقم 11 بيقول لك Rutherford's laboratory experiment proved that in البروتون are not uniformly distributed inside the nucleus. خلي بالك ان الجمله دي فيها حاجه تركيز هشرحها لك. الالكترون are negatively charged، لا اللي اكتشف ان الالكترون نيجاتيفلي ده تومسون، يبقى دي بره مش رازرفورد. الكترون are positively charged دي اصلا معلومه خاطئه. The atom contain proton neutrons and electrons، برضو مش دي اللي اثبتها رازرفورد اثبت وجود النيوكليوس. امال يعني ايه بروتون are not uniformly distributed؟ يعني البروتون متوزعين بشكل غير منتظم. بمعنى ايه؟ انت دلوقتي عندك النيوكليوس اهي متكربس جواها مين؟ البروتون متكربسين جوه النيوكليوس، انما الالكترون بتدور روتيت around the nucleus in spin or in orbitals، يعني fixed orbitals يعني مدارات ثابته محدده منظمه. وصلت الفكره؟ يبقى عندك الالكترون متوزعين بطريقه منظمه، انما البروتون متكربسين جوه مين؟ النيوكليوس. عشان كده البروتون are not uniformly distributed inside the nucleus. The gold foil experiment which is carried out in Rutherford's lab، اللي هو صفيحه الذهب، تجربه صفيحه الذهب اللي عملها رذرفورد، مالها؟ confirmed Thomson atomic theory، بيتاكد على نظريه تومسون، لا.
يعني مش فكرة بتأكد ولا بتنفي، دي هي أثبتت حاجة تانية. is a base for Dalton theory، هي قاعدة دالتون ثيوري، لا ده برضو لا. بيقول لك lead to discovering the nucleus of the atom. طبعا هو اللي اكتشف مين النيوكليوس بسبب التجربة اللي أجراها the gold foil experiment. يبقى ده طالما النيوكليوس رذرفورد على طول. سؤال رقم 13 after carrying out Rutherford's experiment using a foil of gold and alpha particles all the following are conclude except، يعني بعد إجراء التجربة دي طبعا استخدم الجولد فويل واستخدم الالفا بارتكلز، نستنتج كل ده ما عدا ايه؟ نستنتج ان ذا سمول سايز اوف ذا نيوكليوس اوف ذا اتوم، فعلا ان هي الصغر حجم النواه، ان النيوكليوس دي صغيره جدا. تاني حاجه نثبتها ان التشارج اوف نيوكليوس، طبعا اثبتناها ان هي بوزيتيف. تالت حاجه اثبتناها ذا بريزنس اوف الكترون اراوند ذا نيوكليوس، اثبتنا ان في الكترون بتدور حوالين النيوكليوس لايك سولار سيستم. انما ما قدرتش تثبت ذا اتوميك ماس اوف ذا اليمنت، دي اللي ما قدرتش يعملها رذرفورد. السؤال رقم 14. سؤال رقم 14 the failure of the atomic model of Rutherford is attributed to that it didn't explain، يعني فشل النموذج بتاعه لانه لم يوضح، ما قدرش ان هو يوضح the nature of the movement of electron around the nucleus. طبعا ما قدرش ان هو يفسر طبيعه حركه الالكترون اللي بتدور حوالين النيوكليوس، انما هو قدر ان هو ايه يشرح the presence of nucleus، وقدر انه يشرح the presence of attraction force between البروتون and electron طبعا، وقدر كمان يشرح the presence of space between the nucleus and the electrons. الجزء المقالي student carried out an experiment to produce cathode ray as in the opposite figure. What are the mistakes that the student made؟ طالب عمل التجربة دي في المعمل لكن غلط غلطة. يا ترى ايه الغلطة دي؟ أول حاجة بيقول لك الجاز under high pressure، طبعا احنا لازم دي أول غلطة لازم يبقى low pressure، لأن دي كانت من الشروط علشان أعمل تجربة تومسون. تاني غلطة إني اللو بوتنشال، لا انا لازم يبقى عندي هاي بوتنشال. الميستيك نمبر 3 ان لازم الكاثود ده ان هو يرتبط بالنيجاتيف مش بالبوزيتيف بتاع الباتري، والانود يكون متعلق بالبوزيتيف مش بالنيجاتيف بتاع الباتري. يبقى هم دول ال 3 ميستيكس اللي هم الطالب وقع فيهم. نمبر 2 بيقول لك what is the effect of replacing the cathode material which is made of copper with iron after correcting the mistakes on the produced ray explain. يعني بيقول لك ايه اللي يحصل لما نستبدل المادة بنجيب بدل نجيب الكبر بحديد بعد ما نصحح اخطائنا، ايه اللي هيحصل؟ هتقول له طبعا اللي هي doesn't affect، يعني مش هتتأثر بحاجة. ليه؟ لأن في حاجة خدناها إن من ال properties of cathode ray إن هي they don't differ either in behavior or in nature even if cathode material change. ما بتتغيرش خصائصها ولا سلوكها ولا طبيعتها لو أنت غيرت الماتيريال بتاعتك. السؤال رقم 16 بيقول لك the opposite figure show Rutherford's experiment. Which of alpha particles A, B or C will flash at the same position before and after placing the gold foil? Explain your answer. بيقول لك عاوزك توضح لي أي من A or B or C اللي هتظهر أثره في نفس البوزيشن اللي ظهر فيه قبل ما احط الجولد. بص كده، مش دي الأشعة دي الريز دي بتمر في السبيس في الفراغ؟ يبقى كأن لو أنا شلت الأتوم دي هتظهر هنا، حطيت الاتوم دي هتظهر برضو هنا، يبقى الاجابه عندي هتبقى بي. طب عرفنا فهمنا ليه بي، طب الاجابه هنكتبها ازاي؟ هتقول له اول حاجه بي because it pass through space، بتمر خلال الفراغ فمش هيحصل لها اي حاجه، مجرد ان لو انا ظهرت هنا من غير الاتوم وبرضو هتظهر هنا من غير برضو ما احط الايه الاتوم. 17 how can iron be converted to gold in the light of Aristotle beliefs about the composition of matter؟ ازاي تقدر تحول الحديد لذهب في ضوء ارسطو؟ وده طبعا by changing the ratio of the four component الووتر والاير والدست والفاير
which exist in iron. يعني لو انا قدرت اغير النسب اللي موجودة في الحديد اقدر ان انا احول الحديد لذهب اللي هم الفور كومبوننت اللي بيكونوا الماتر. السؤال رقم 18. The opposite figure illustrates the falling of 3 alpha particles on a gold foil. Particle A, B, C. بيقول لك A moves towards the nucleus of the atom of gold. يعني بيقول لك ان ال A بتمر في اتجاه النيوكليس، يبقى اكيد هتحصل لها deflection جامد قوي كده، هترتد. طب B moves approaching the nucleus of the atom of gold. هتقترب من النيوكليس، يبقى هيحصل لها deflection كده. ليه؟ لان بوزيتيف وبوزيتيف يحصل ريبالشن، فهي هتتنافر فهتغير اتجاهها. انما دي في وشها كانك بتخبط في الحيطه فهترجع في مكانها، هترجع لمكانها. البارتيكل سي موف ان سبيس بتوين ذا اتوم اوف جولد. ماشي في الفضاء، ماشي في الفراغ، يبقى امشي من غير ما اي حاجه. هو بيقول لك complete the path of 3 particles on the figure. عملناها على الرسمه. Predict the importance of using a huge number of alpha particles in this experiment. ليه هو استخدم يا ترى كمية أشعة ألفا بكمية كبيرة جدا؟ هتقول له to find the relation of ratio between the number of alpha particles، عدد الجزيئات ألفا اللي حصل لها penetrating didn't penetrate و deflection to know the atomic structure. بيقول لك the opposite figure represents the falling of a beam of alpha particles on an atom of gold. According to Thomson's atomic concept, complete the path of alpha particles. وبيقول لك خليك في الاعتبار ال validity of Thomson's model of the atom. يعني حط في دماغك اني بفرض صحة نموذج تومسونز اتوم. طب انا هعمل ايه دلوقتي؟ الالفا بارتيكلز هنا هتمر باث without any reflection، هيحصل لها باثنج بدون اي انحراف، بدون اي حاجه. طيب ليه؟ عشان برضو تبقى فاهم اللي خلى الالفا بارتيكلز تعدي من الاتوم بتاعه رذرفورد. كانت بتعدي صح، عدت فين؟ في السبيس، في الفراغ. انما لما كانت بتقابل النيوكليوس كان بيحصل ريفليكشن صح. طب هل هنا يا ترى طبقا لتومسون موديل هل هو اكتشف النيوكليوس؟ لسه. يبقى هو من وجهة نظره ان لما الالفا بارتيكلز تعدي هتعدي بدون اي انحراف وبدون اي حاجه. فبالتالي طالما هنا مفيش نيوكليوس بالنسبه لتومسون، هو بيقول لي تومسون، فبالتالي الالفا بارتيكلز هتعدي بدون اي شيء. يا رب تكون وصلت الرساله. ما تنساش تعمل تم كومنت بتم. باذن الله مكملين، هنخش على الدرس اللي بعده باذن الله، وبعدها نحل اسئله الاوبن بوك. اشوفكم دايما على خير. ما تنساش تنضم لجروبنا على الفيس كيمستري الحسام. ما تنساش تعمل لايك وشير لزمايلك عشان يستفادوا. والسلام عليكم ورحمه الله.